à la cantina venir en bolo. Olé, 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 olé. مشاهدينا الكرام اينما كنتم اهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامجكم استوديو الخضر اللي راح نعود معكم مع التقنيين اللي حاضرين معنا مع المحللين تاعنا عن مباراة الودية اللي انتهت منذ قليل للمنتخب الوطني امام منتخب الكونغو الديمقراطية واللي انتهت بالتعادل هدف لهدف في مباراة ما ظهرش فيها المنتخب الوطني بالوجه اللي كنا ننتظروا فيه بسبب ربما التغييرات وبسبب اسباب ربما تقنيه اخرى راح نتكلم عليها مع ضيوفنا. والبدايه بالكوتش اسماعيل جليد مدرب اتحاد الحراش العائد لاتحاد الحراش. مرحبا بك. قدام الارتيست تاعنا ناصر بويش. مرحبا بك ناصر. اسماعيل راه بغى يسرب بها ماشي كوتا نيميرو 10 اليوم. السلام عليكم. مرحبا بك ناصر. الله يسلمك محمد. فاروق كالعاده رفيق كالعاده واسماعيل نرحبوا به معنا ان شاء الله. فاروق بالقايد على الجهه اليمنى في المنصب تاعو اللي يحبوا. مرحبا بك فاروق. الله يسلمك خويا محمد. مستاء شويه ربما من الماتش تاع اليوم تاع المنتخب الوطني. واش شفنا من المنتخب الوطني؟ مستاء ماشي او بوان وين شفنا فريق ما لعبش بكل قدره ديالو بالك الذهنيه سورتو باسكو سا سباس دون لا تيت dans 5 jours là il y a un grand match contre la Colombie كي تكون ان جوار وتشوف باللي ليكيب اللي دخلت اليوم ا 90% تاع دي جوار مش راح يكونوا في الماتش كولومبيا. الاهم بالنسبه لي لاعبين في الذهنيه تاعهم يحبوا يكونوا يلعبوا في مقابلات كبار كيما هذوما. مي دون لونسومبل الفريق ما نخافوش عليه. ما نخافوش على روحنا ثاني كيكون معنا رفيق وحيد. مرحبا بك رفيق ديالنا. الله يخليك. شكرا محمد. سعيد بتواجدي في بلاطو نميديا اكيد. اذا هدف لهدف في مباراه ربما اول امتحان يعني جدي بالنسبه للمنتخب الوطني بعد الفوز بكاس افريقيا الامم. اول امتحان ربما ما نحسبوش شويه مباراه البنين اللي كانت مباراه استعراضيه اكثر منها مباراه يعني احتفال مع الجمهور. ربما المنتخب الوطني على باليش اذا تشاطروني الراي فاروق ولا ناصر مازال ما نساش ربما كاس افريقيا التتويج بكاس افريقيا. ما شفناش هذاك المنتخب الوطني في ثوب بطل افريقيا. ناصر سي فري نقول انا انه اللاعبين تاعنا المنتخب تاعنا بصفه عامه ني با انكور كيما نقولوا ريديسوندي سور تير دونك بون حتى ولو راينا وكنا نهضروا مع فاروق انه الفريق تاع الكونغو الديمقراطيه فريق قوي فو لو دير حتى ولو سي امتحان حقيقي. لكن بون نظن انه جمال خير اليوم انه يعطي فرصه اعاده كما نقولوا اعاده النظر في التشكيله تاعو بصفه عامه واعطاء فرصه للاعبين ربما لاعبين فقط اساسيين كانوا اليوم من الفريق الاول دونك في اللقاء في بدايه اللقاء هذا الشوط الاول حتى ولو شفنا ربما في نهايه اللقاء اشياء احسن بكثير لكن في بدايه اللقاء هذا نظن انه لو مونك دوتوماتيزم لو مونك دو الاخر شويه يلاجيني الفريق ضد فريق ممتاز. اسماعيل C'est un match post-Coupe d'Afrique. C'est normal maintenant. Il ne faut pas oublier qu'on est champion d'Afrique. La dernière fois, j'ai dit on est champion d'Afrique. Et alors, il faut toujours gérer ce qui vient après. C'est un syndrome اسمح لي بالنسبه للمنتخب الوطني بعد نتائج يعني كبيره يحققها المنتخب الوطني بعدها يكون هذاك لو ريلاشمون. يا اخي dernièrement بالماضي دار conférence de presse وقال لهم il a donné des exemples par rapport à l'Allemagne et par rapport à d'autres équipes qui sont champions. C'est difficile de gérer après. Donc il faut maintenant garder le niveau. C'est pour ça qu'Anna Choupli a quitté le match contre l'RDC. C'est une très bonne équipe. On a vu une très bonne équipe solide, bien organisée défensivement. Et Anna Ndam, Machil Falek Rotani Makashemner, c'est l'RDC qui nous madmen ou nous koyin. D'ailleurs, ils m'ont surpris. Aujourd'hui, j'étais surpris par le RDC. Et le match prochain, qui est la Colombie. C'est qu'Anna, j'ai toujours dit, il faut maintenant garder ce niveau, jouer contre des équipes à l'image de RDC, la Colombie, et pourquoi pas l'Allemagne, et pourquoi pas aller chercher, pour vraiment voir on est où. Aujourd'hui, on a vu qu'on n'était pas bon, donc il faut corriger ce qui a corrigé. Là, je suis contre remplaçant, moi
Il y a pas, pour moi, ça n'existe pas de remplaçant. Oui, il y a 23 joueurs. Ouais, voilà. Tout Les à l'heure, meilleurs. Hadkoué, c'est l'équipe Les B. meilleurs, Il y a ouais. pas. Il a choisi, il met de la chance, qui m'a Hassani, il a essayé Ben Sebaini L'axe, Ben Rahma. Donc, il a donné la chance à certains. C'est le moment. C'est le moment. Et après, Rolo, il garde les titulaires pour la Colombie. Je pense qu'il a une idée. جوستومون تقييمك على المردود على المباراه اللي لعبها المنتخب الوطني يعني في جواب من فضلك. Alors, aujourd'hui, j'ai vu une équipe nationale défensivement faible. Il y a beaucoup d'espace au milieu. Il y a pas de... La force de l'équipe nationale pour la Coupe d'Afrique, c'était la compacité. On était bien compact, qu'il y a deux lignes de 4, avec Guedioura qui était entre les deux lignes de 4. Aujourd'hui, il y a beaucoup d'espace, ça défendait mal. Bensebaini, il était n'importe où. Il est à gauche, il est à droite. Donc, il manquait de la cohésion. On sentait que il manquait un peu... ils n'ont pas l'habitude de jouer ensemble. Mais aujourd'hui, ce qui m'a marqué aujourd'hui, c'est le défaillant ما كانوش منيح في الوطني. Il y avait trop d'espace وسهل موريال sur l'action du premier but. Non, باش l'exemple تاع وين دفاعيا ربما نو تاعنا اللي تلقيناه ربما حنشوفوه. لا دفاعيا pour revenir un peu الكلام تاع سمعين انه دفاعيا ما كناش في المستوى. شفنا حتى ولو هي نقولوا خطا جماعي في الهدف. دونك جو بونس كو كيما قال كي افي بوكو ديسباس au milieu de terrain, manque de marquage par exemple sur le but, l'action du but où le défenseur ou l'ailier a centré facilement باكومبو دار اسيا منين جات بكل سهوله يفو لو دير. نظن انه سي فري كوم مدافعي المحور كانوا يشوفوا فيها. مي فاروق سؤالي جوستومون هذه المباراه الوديه اللي قلنا يعني اول امتحان حقيقي جدي بالنسبه للمنتخب الوطني بعد الفوز التتويج بكاس افريقيا اللي تفصلنا يعني جات شهر قبل المباراه يعني رسميه اللي راح يدخل فيها المنتخب الوطني. لو تقيم الوضعيه او الحاله اللي راهو فيها المنتخب الوطني. لا قلت لك انا مانيش متخوف من الوضعيه تاع الفريق الوطني. اليوم شفنا فريق وطني سيرت ما شفناش باسكو هو الفنان الكوب دافريك دار ان تورنوا اكسيبسيونيل وين الناس كاع انبهرت بالفنيات واللعب اللي اداوه اللاعبين. من اليوم لعبنا ضد فريق لاباس به، فريق كي تشوف اليوم لاغ دي سي اون ديغي شفنا فيناليست تاع كوب دافريك اي بورتون افيك دي جوار دي بون جوار من الفريق كاين الاولمبي. حاجه ما نخافوش من الفريق الوطني. ما شفناش اليوم ضغط علينا هذا الفريق، ما دارش علينا بريسيون. نو اكسيون تاع بوت ماركاو لنا الكارديان سيتي لعب الماتش 90 مينوت ما رماش روحو واقيلا تيو فوا ولا ما نرجعوهاش داروا لنا الضغط. لا بوزيسيون دو بال كانت لينا حتى حارس المرمى تاع المنتخب كانت لينا. حنا اون افي اون اكسيون ماركيناها وبعد جاتنا وحده ولا زوج. مي دون لونسومبل لو ميليو تيران حنا واش قال لك الشيخ اون كوب دافريك كان عندنا ان بلوك وين تشوف لي 11 جوار كاع كيف طالعين كيف هابطين. نو اليوم شفنا لي زيسباس بزاف اون بليس لا ديفونس ما تنساش بلي لي 4 ديفونسور جامي لعبوا كيف اون بليس شفنا اليوم حساني اللي نعرفوه ستان اكسيال. اليوم شفنا كوم اريير دروا سيرت tu peux بالك هو تكون ان ديفونسور تقدر بالك في اوقات كيما نشوف بن سبعيني تلعب اكسيال كوم تلعب لاتيرال. اليوم شفنا حساني احنا شفنا لا بريميير فوا فريق وطني شفناه اكسيال. اليوم شفنا ادروات شفنا طهرات بن سبعيني سيتي لا بروميير فوا لا شفنا لو روتور تاع عبد اللاوي. سي بور سا كانوا شويه انا ما نقدرش نحكموا 100% على الفريق الوطني. قلت لك انا اون جينيرال مانيش متخوف الفريق الوطني. افون كنا افيك دي زيكيب موا على الكونغو وكنا نلقاو صعوبات في مقابلات وديه ولا رسميه. اليوم شفنا الفريق الوطني قلت لك يا ماتش اللي راهو جاي دون 5 جور. نو تقول شفنا المنتخب الوطني اليوم ما شفناش منتخب وطني. نو ما شفناش منتخب وطني. قلت لك بصح ماناش خايفين من المنتخب الوطني. فو با الماتش هذا اللي راح نرجعوا بلي الفريق الوطني هذا نتخوفوا. نو انا مانيش متخوف. انا بيرسون واش شفت اليوم الفريق الوطني لاعبين كاين لاعبين جداد كاين لاعبين اللي ما لعبوش. ما تنساش كاين لاعبين ماهمش يلعبوا الفريق ديالهم بن سبعيني سي لا جوي 2 ماتش ابخي لا كوب دافريك في الكلوب ديالهم. كومبيتيسيون مونك دو كومبيتيسيون. يا دي جوار اللي كما تحبوا ولا تكرهوا يلعبوا في البطوله القطريه تبدلت عليهم الابراهيمي ولا قديورا كانوا يلعبوا في مستوى طهرات وي كانوا يلعبوا في مستوى عالي. دوك اليوم تجي انت تلعب في مستوى تاعك دا سي با لو ميم ريتم سي با لو ميم نيفو. علاش قلت لك انا اون جيم ما نقدروش نتحكموا. يا مازال الوقت ومازال الخدمه تاع المدرب مازال يعاود يهيكل الفريق ديالو ابري
لو ساكر تاع كوب دافريك. بالك يحضر لا روليف بالك. وي يا دي جوا اليوم انا بيرسونالمون ان فرحات ولا بالرحمه اليوم اللي شفتهم اللي لاعبين اللي يقدروا يمدوا لو بلوس في الوقت نتاع فريق وطني كي تجيب ان جوار دو جوار دخلوا في ليفيكتيف اللي كان عندك ديجا راهي حاجه مليحه للفريق المنتخب الوطني. رفيق عفوا. اول حاجه محمد، المباراة هذه مباراة ودية تحضيرية أكيد، ليست مباراة رسمية. المباريات الودية التحضيرية تختلف عن المباريات الرسمية، وتختلف عن المباريات الرسمية في الدورات النهائية. درنا دورة من مستوى عالي لأن الهدف كان هو الذهاب إلى النهائي والتتويج بالكأس. يعني عشان لوبجيكتيف ان اوبجيكتيف وسيرناها كما ينبغي. قبل الكان ما كانش عندنا فريق، وكنا نشوفوا انه بالماضي كيقول ندي لا كوب دافريك، كنا نشوفوه يعني الى حد نقولوا المدرب اهبل مجنون، يعني انه تتسطر هدف اعلى بالنظر لوضعيات المنتخب الوطني، ولكن استطاع ان يبني فريق للدورة النهائية. لكن ما بناش فريق في الظرف القياسي لعام ولا سنتين. يعني لوبجيكتيف لا ايتي اتان. اليوم كي خرجنا من لاكان تحصيل الحاصل انه نعاود نولي من جديد الى المستوى الحقيقي للمنتخب الجزائري، لان بناء منتخب يتطلب على الاقل سنتين، على الاقل سنتين. وهو كان صادق في كلامه حتى قبل الكان، كان يجيب لاعبين، كان يحوس على توليفه المليحه باش يروح بها لاكوب دافريك. راه جاو دي جوار وراحوا شفنا ما خداش بها الاعتبار شفنا مباريات يعني في الكونتينون افريكان وين الظروف صعبه، وين الارضيه اللي ماشي مليحه. شفنا دي جوار اي نون با دوني ساتيسفاكسيون، ما ولا كيما نقولوا اسحاق بالفضيل مثلا. يا بوكو جوار اللي ما بدوش في النهايه دينا لاكوب دافريك. كي ولينا سي لا كاس ديبار، نعاودو نولوا من جديد انه مازال ما بنينا فريق قوي. وشوفوا المباريات اللي شفناها اليوم، شفنا مع البينا وشفنا مع الرديسي كونغو، ما كناش هذاك المنتخب اللي راح يربح 3 و4، لانه في الحقيقه مازال ما بنينا منتخب. وكاين عده معطيات اخرى ما بعد كاس افريقيا. اول شيء انك اليوم ستواجه منتخبات وانت بطل افريقيا، يعني المنتخب اللي يجي يلعب معك يدير لك 1000 حساب، وماذا به يبان ويبرهن على قدراته قدام بطل افريقيا. ثانيا يافي بوكو دو بروبليم او نيفو يعني ديك ناسيونال ابري لا كوب دافريك او نيفو لا فيدراسيون ديكيب ناسيونال. التغييرات على الجانب الاداري يا اخي، بالماضي راح حكيم الدان وراح للميتسا وراح عده اشياء بعيد عن المنتخب ربما فيه على الصحافه. يعني كان اشياء يعني ربما رولاشمون يعني في النهايه، واعاده تغيير داخل المنتخب الطاقم الفني ومع لا فيدراسيون. ثالثا وهو المهم، عده لاعبين جدد في المنتخب كما قال فاروق، كيشوفوا بوكو جوار ما لعبوش مع بعضهم، وكي نقول لك يجوا دي جوار جدد، والاماكن كما قال بالماضي غاليه في المنتخب الجزائري. اي لاعب تحصيل حاصل انه يسيي يلعب باش يضمن البلاصه، يعني يروح دون لو كادر اونتر كيمي اسمحوا لي ديسبيت اكثر منه باش تلعب المستوى العالي. عندك بالرحمه، عندك فرحات، عندك حسني، طهرات، عبد اللاوي، كل هاد اللاعبين ماذا بهم يكونوا في المنتخب. واليوم شفنا سي براتيكمون لا تروازيام ايكيب تاع المنتخب الجزائري اللي لعبنا احنا في لا كوب دافريك افيك لا دوزيام ايكيب اللي ربحنا بهذا 3-0. ورابعا ما كاش دي دور، ما كاش هذا الناس، ما كاش عده لاعبين صافي نورمال. ما تسناوش بلي هذا احنا رانا باللي تيتولار اللي كنا نبداو في المنتخب، فما بالك بلاعبين ما عندهمش يعني نقول لك خبره في المنتخب وما لعبوش مع بعضهم. حسن جا لعب اون ميطو مع الكاميرون فوق المدرب الاسباني الكاراس، وبعد ما عاوش شفناه. يعني كنت ننتظر مثل هذا المستوى. رابعا المنافس منافس قوي وقوي جدا، راحوا لي ويتيام دو فينال، خسروا مع مدغشقر. عندهم عده لاعبين عندهم خبره، لعبوا في اوروبا، لعبوا في اسبانيا، لعبوا كيما اللي ماركنا كان في ريال وراح لاشين. صافي سيتي ادفيرسير سوليد اي روبوس. حنا كنا خايفين نطيحوا معاه في الويتيام دو فينال في لاكوب دافريك، كانت عمليه الحسابات. في النهايه بالماضي ما نقدروش نحاسبوه اليوم انه حاب يبني ايكيب. باش تبني ايكيب لازم تمد لا شونس. نحاول نطرح اسئله، نحوس على اسباب. مانيش حاب نحاسب ولا نشارع على الجماهير الماضيه. هنا اليوم كي تشوف دير مباراه وديه تحضيريه شويه لا باش تجرب لي شيما تاكتيك لي جوار دير لي شونجمون. صافي دير ما راش عندك ان اوبجيكتيف اللي هو تدي انكوب، تدي لي
ميور وتكون هذاك لا سيرينيتي صافي اي حط هذا الجوار بدل سته طلع فلان سي تو افي نورمال يكونوا دي اسباس سي با ماهوش نفس طبيعه المنافسه. ما هو مطلوب انه مستقبلا في المباريات الرسميه نلعبوا بلي ميور جوار تاعنا افيك لو شيما تاع المدرب من اجل هدف وهو الفوز. لو بليز امبورطون سي با لي ماتش اميكو لي بلوز امبورطون سي لي ماتش اوفيسيال خاصة نتائج مثل لو كان هذه. حاب يتريشي بالماضي يتريشي باش يحوس غير على روحه فيزافي البيبليك باسكو عنده شخصيه قويه جدا ما همش واش لابريس والبيبليك واش يقولوا عليه يسيس واش هو يدير انه يعطي شونس بوكو جوار باش يصيب توجور لا دوبلي في الماتش الجايين. المهم هو المباراه الرسميه. والسادسه نقول لك اخر حاجه من الاسباب اللي بتات لحقنا لو مونك هذا في لا اللي فاتت خاصنا ماتش ما درنا سير ماتش يفالي دو ماتش وقال لكم باش نعطي لا شونس بوكو جوار نعطي لا شونس صافي نشوف دي جوار كي تشوف دي جوار تشوف دي زيسي صافي يكونوا دي لاكيد سي تو افي نورمال. باش نقع في الليدي تاعو التشكيله هو الجمال عنده التشكيله ثم ربما كونت لا كولومبي كما قال لك فاروق دون ساتيت عنده التشكيله. المباراه الاهم بالنسبه للجمال بالماتش لا سير تماك ربما ماشي ما نحوش على لي ريزولتا ماشي لي ريزولتا سير من حيث التحضير باش حضر الفريق ديالو اكزاكتومون هو التشكيله عنده اليوم مد فرصه للاعبين ربما اللي راح يكونوا 14 او 15 لاعبين اللي راح يكونوا في هذا اللقاء هذا 11 لاعب اساسيين 4 ولا 5 اللي يدخلوا 4 ولا 5 اللي يدخلوا ربما اللي كانوا في هذه القائمه تاع اليوم اللي بداوا هذا اللقاء. كاين عبد اللهوي ايوب كاين فرحات كاين بن الرحمن اللي انا على حسب رايي ربما سي لا ساتيسفاكسيون تاع اليوم. ربما اسمح لي ناصر الاول اللي وقال لك بن الرحمه هذه هي لا ساتيسفاكسيون تاع المدرب فرحات وسي بن الرحمن فرحات فرحات واش نحوس انا نحوش الريزولتا ما خسرت اليوم عندي فريق دونك نعرفوا كاع المستوى تاع المحرز تاع بونجاح تاع بليلي تاع بالعملي وكذا. اليوم ابارك الله اليوم جبنا وين نجحنا رانا نشوفوا انا بدينا نبنيو لاعبين لا ريليف فرحات بالرحمه مالوريزمون اللي كنا نستناو في حسني عبد اللهوي ولا عبد اللهوي ما كانوش مي هذه هي لا فورس ليكيب ناسيونال. بالك سيدي لوكازيون ثاني فاروق لاعبين نشوفوا لاعبين اللي ما عندهمش مكانهم في المنتخب الوطني. نو المنتخب الوطني تدخل بعد كاين باب وحده تخرج منها وكاين وين تدخل هذه وكاين الناس كي تشوف رفيق كي تشوف بالرحمه سي فري كو كانت عنده تحس لي بلي سان جوار اللي اليوم عطاو لا شونس تاعو الى بروفيتي الى ماركي دي بوان كيما نقولوا يفو لو دير اليوم بالرحمه هذا الى ماركي دي بوان. دي فوا ميم المدرب محمد يغلط يجيب لاعبين يغلط فيهم بيان سور اون فوا يسيي فيها ماتش هكذايا ماتش اميكال ولا اوفيسيال هنا وين الناس زيد تشوف بلي هذا كاين لاعبين ما يقدروش يكونوا في المنتخب الوطني مي يتمد لهم كاع حقهم. ما دوك ماشي نقولوا علاش جاب فلان وفلان كاع اللاعبين عندهم لو دروا يجوزوا على الفريق الوطني. كاين اللي يجوز يروح يغيب معاك يعاود يولي ولا المستوى تاعو الحق باش يكون فريق وطني ويستاهل يكون. سمعت جدي تكلمت على دفاعيا كنا ما كناش في المستوى حتى على مستوى وسط الميدان كنا نعوموا كنا مبحرين يعني كنا نشوف المدافعين طهرات ولا بن سبعيني يبحث ما كانش حلول في وسط الميدان يبحث بطيله ربما 90 دقيقه يبحث على سليماني يبحث على بن الرحمه ماشي هذا اللاعب تاع المنتخب الوطني. نجاوب على الاسئله السؤال تاعك بعد شويه نروح واش الرفيق بالماضي maintenant يحب يطلع النيفو تاع الفريق الوطني دوكا تاخذ قبيله قلت ديبار دو زيرو on va continuer à évoluer faire évoluer نكملوا باش نطوروا الفريق خلاص عندنا فريق on va progresser maintenant on va tester des joueurs mais le noyau هذاك لو نوايو راهو كاين عندنا لو نوايو هذيك الكاس افريقيا الفريق الاساسي ديال البحث ما نجيبوا كيما قال فاروق قبيله نجيبوا جدد هذوك 1 2 3 mais il faut pas شومبولي كاع on a l'équipe nationale on sait qu'on a un bon entraîneur on a une équipe nationale peut-être donner la chance à un ou deux par rapport au match شفنا زوج وجوه شفنا وجه الاول في premier mi-temps je dirais pas catastrophique mais c'était faible défaillant. On était la force de l'équipe nationale pour la Coupe d'Afrique, c'était l'animation défensive. C'était excellent. Vraiment, jusqu'à maintenant, depuis Alcaraz,
ومن بعد الكاريس المدرب الوحيد اللي لقى حلول المنظومه الدفاعيه تاع المنتخب الوطني. Et contre le défense, c'est que tout le monde était concerné par la défense. Les 11 défendaient et 11 attaquaient. La deuxième mi-temps, il y a une réaction un peu positive parce qu'il y a eu des changements, parce que très Mahrez, parce que. Mais en général, qui m'a fait Farouk, c'était pas l'équipe nationale qui a fait la Coupe d'Afrique. Mais la faute est au RDC, qu'on a vu une bonne équipe défensivement bien en place, en 4-4-2, deux lignes de 4, bien en place, transition attaque-défense, vraiment ils arrivent à se replier. L'équipe nationale aujourd'hui, بالماضي ما داش تغيير كبير، c'était 4-1-4-1, c'est-à-dire ما بدل والو، بدل bon le même Guedioura qui est devant la défense. C'était pas l'équipe nationale qu'on a vue, mais c'était. Il y avait moins d'impact. Il y avait moins d'impact. Défensivement, c'était faible. Offensivement, il n'y avait pas beaucoup de solutions. Le porteur du ballon, ça bouge. Ce qu'on a fait اليوم Cheikh Brahimi, c'est pas le poste diallo. Voilà, il a joué derrière l'attaquant comme on dit. Voilà. Comme نعرفوا Brahimi, le joueur اللي يحب يحكي يشد بالون ويدور كذا. C'est pour ça. حتى ولا فاروق بدا convenablement اللقاء بدا بصفات جيده. C'est vrai peut-être Farouk, il m'a dit que peut-être il joue dans un championnat où ça manque de rythme et tout. Donc, contre une bonne équipe qui a mis de l'impact, qui a mis de la forme, l'équipe. Donc, ça plus le match qu'on y avancé. C'est pour ça que nous, on est déçus. On attendait une équipe nationale un peu meilleure parce que خلاص شفنا باللي لازم نقول وصلنا لواحد المستوى. On est les champions d'Afrique, on est les meilleurs en Afrique. Voilà. Maintenant, on a vu اليوم ما شفناش الفرق بين بطل افريقيا وبين المنتخب خرج من الدور الثمانية. يقول لك نعاودوا نديماروا زيرو. اتونسيون قلت لك الدوره النهائيه تختلف على المباريات الوديه. الدوره النهائيه راح بالماضي ليدي ولا لوبجيكتيف ولا الطموح باش يدي كوب دافريك، وحنا قبل ما نروحوا لاكان باعتراف الجميع كنا فريق بعيد جدا عن المستوى العالي. بدينا كوب دافريك سافي با دي بور اوتون رانا او توب ونقدروا نقعدوا او توب. باش نقول لك سي فري صاب يعني نوايو تاع دي جوار اللي دار بهم ان تورنوا، ولكن شفنا بلان كوب دافريك ابري لا كوب دافريك il n'y avait pas beaucoup de changements. C'est vrai, troisième match, ربحناه soi-disant les remplaçants. ولكن كي تشوف كي معليش لي مامبر تيتولار في النظر تاعو توجور دير ان شوا. كوم جورناليست يقول لك لي رومبلاسون لا دوزيام ايكيب. هو كومونترينور ولا لازم يقول نعطيك افيك بروف على يعني يفوا نهار يلعب زفان مالغري هو دافع على زفان ومن حقه يدافع على زفان، لكن اللي موان بون بارابور عطال سور الفلون غوش ما كاش واسمه غلام مع بليسيور ما حبش يجي. عندنا بن سبعي عندنا فارس، ولكن بشهاده الجميع ماشي بمستوى عالي جدا. يا في ان بروبليم في لاك سونترال صبنا في لا كوب دافريك، ولكن كي خرجوا هاد الزوج درنا زوج واحد اخرين البروبليم يقع توجور. صافي لو كان تبليس ان جون ما نصيبوش واحد اخرين قديورا باغ اكزومبل يطرح مشكل تاع لا دوبلور على مستوى الدفاع به منذ سنوات. تضمن تلعب نفس التشكيله في كل المباريات. انكديورا اللي ما كانش حيلعب في البوست في لا كوب دافريك على جال بالقبله كي راح في النهايه ودارنا ان تورنوا من طراس على، لكن ما تقدرش تتكل على قديورا باش حتى 2022 لازم لك واحد اخر. كي رحنا لافونسونت عندك ان بغداد بونجاح سليماني كان اون باس دو فون باغ اكزومبل سون دي شوز كي اريف il était dans l'obligation يجيب اندي دولور باش اون سي جامي في لا كوب دافريك. كي شفنا بغداد بونجاح في المستوى العالي سيتي لا كوب دافريك بلا ما نقلل من امكانياته ما صابش نفس السهوله في التعامل مع المنافسين كما كان في البطوله القطريه ولا حتى في لا تشامبيونز ليغ تاع لازي. وكي نشوفوا دوطر جوار كيقولوا نعاود نبني ويكيب سي با فاسيل. عندك بوكو جوار راحوا لك للبطولات الخليجيه، حتى يقول بالماضي لانه خدم في قطر ويطلع من قيمه البطولات الخليجيه، لكن باعتراف الجميع الرياضيين انه البطوله ضعيفه من حيث المستوى بارابور واش كاين في اوروبا. في النهايه تي اون تران دو ريكونستروير اون ايكيب باش نقول لك اون ايكيب لو نوايو تجيب دوطر جوار اللي يقدروا يكونوا دوبلير بنفس المستوى. لا بروف كي درنا اليوم لو كان عندنا لو نوايو نلعبوا به نديروا 1 2 3 جوار. اليوم عندك شتي بارتيمون جديد بور موا، فرحات بارتيمون جديد بور موا، بالرحمن جديد بور موا، حسني جديد بور موا، طهرات ما لعبش بارتيمون كامل. هاد دي جوار عبد اللاوي باغ اكزومبل في النهايه ما تقدرش تقول عندي اون ايكيب كيما ما صدر 3 كوب دافريك بنفس المجموعه
وعندهم 14 كان جوار يلعبوا في لو نيفو. من هذا الجانب ما تقدرش تقول عندنا اون كوب دافريك، ولكن باش نكونوا قويين مع لي زادفيرسير على اختلاف مستوياتهم، تلعب في افريقيا في الظروف صعبه، تلعب في اوروبا، تلعب في اي مكان بنفس المستوى وباش افيك 11 جوار فقط سا ميطون فوت تحقق تو لي زوبجيكتيف تاع كامل. لازم لك واحد 15 16 17 جوار من نفس المستوى. اي سي بور سيت ريزون بالماضي اون ترا دو يعني شيرشي دي جوار قادرين يروبلاسيو لي تيتولير ويكونوا في لو ميم مستوى. لعبنا لو تروازيام ماتش وربحناه، مي شكون يضمن لك انت تلعب ان تورنوا بلا ميم ايكيب تاع اللي لعب التروازيام ماتش ديال لا كوب دافريك؟ حتى حاجه ما الغيابات عندنا غيابات، عندنا الوناس، عندنا غلام، عندنا ديلور، عندنا لاعبين اللي سي بور سا ريزون قلت لك عندك والناس اون دي دولار، ولكن هو في بعض المناصب لازم له في الفلون غوش دي جوار كونفيرمي، في لاكسونترال دي دوبلير كونفيرمي، وسور بلون اتاك دي جوار كونفيرمي. سي بور سيت ريزون قلت لك هاد لي جوار راهم جدد في المنتخب. اللي يكون جديد راك تبني به، اللي يكون قديم عندك اللي كيف الطب. نعم. تكلمتوا قبل ما نتكلم ربما بلاعب تكلمتوا على لي ساتيسفاكسيون تاع هاد المباراه، تكلمتوا على بن رحمه، تكلمتوا على فرحات. حتى حارس المرمى عندنا 10 سنين لعبوا غير ان سول غارديان. جوستومون نسيتو ربما اسلام سليماني. جوستومون حبيت نولي اسلام ستا جوار كونفيرمي. شو كونفيرمي اسلام ستا جوار كونفيرمي. سيرت il n'a pas joué la coupe d'Afrique parce que il revient de loin يعني راهو يعود من بعيد. فاروق بالقايد وين في وقت اسلام سليماني في كل وقت وين الناس ربما اللي ما يحبوش بين قوسين قلتها موح يستناو في اسلام سليماني النهايه تاعو يعاود يولي اسلام سليماني بقوه. نقولوا لا كوب دافريك اسلام سليماني لا جوي ان ماتش واش دار فيه؟ سجل هدف خلاص لا كوب دافريك وراه يلعب اسلام سليماني واش راه مسجل 4 اهداف 3 ولا 5 باس ديسيزيف. صح فاروق واش نقعدوا في ليدي هذه سي جوار كونفيرمي. انا بور موا سي صفحه اشهاريه جاز بيريود هذيك تاع رفيق واحد، وبعدها نعود لكم مشاهدينا الكرام. Bienvenidos a la cantina de Minambolo. Ole,